السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا سبحانه وتعالى جعل لنا حواس خمسة هامة جدا لكي نشعر وندرك الأشياء من حولنا، وكمان لحمايتنا من حاجات كتير، وده اللي هنعرفه النهاردة إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. الجلد وحاسة اللمس. الجلد بيغطي الجسم كله وبيسمح بدخول الأشياء الجيدة إلى الجسم، ويمنع الأشياء الضارة من الدخول. ولكن إيه هي وظائف الجلد لجسم الإنسان؟ الجلد عضو ليه وظائف كتير، وهو بيعتبر خط الدفاع الأول ضد البيئة الخارجية، ويوجد فيه واحدة من الحواس الخمسة وهي حاسة اللمس، ويساعد على امتصاص فيتامين دي من أشعة الشمس، وبيساعد في الحصول على الحرارة المناسبة للجسم وتنظيمها. ولكن إزاي الجلد بيحمي الجسم؟ سمك جلد الإنسان في معظم أماكن الجسم حوالي 2 مللي، وفي بعض الأماكن السمك أقل مثل الجفون اللي فيها بيكون الجلد رقيق، وفي أماكن أخرى مثل باطن القدم بيكون الجلد سمكه أكبر ما يمكن، وده بيخلي الجلد قادر على إبعاد الجراثيم والقاذورات عن الجسم اللي ممكن تسبب العدوى، وبيستطيع أيضا أنه يحافظ على السوائل النافعة داخل الجسم زي المية والدم، كما أنه بيستطيع التحكم في درجة الحرارة بتاعت الجسم. فلما بيكون الجسم حرارته عالية جدا بيقوم الجلد بإفراز العرق لمساعدة الجسم في عملية التبريد، وكمان بيقوم الجلد بتوسيع الأوعية الدموية ليسمح للدم الساخن بالوصول إلى المنطقة الباردة في الجلد حتى يبرد، وفي نفس الوقت بيقوم بتضييق الأوعية الدموية لمساعدة الجسم في عملية التدفئة. يعني باختصار، من خلال تحكمه في تدفق الدم والعرق بيستطيع الجلد تنظيم درجة حرارة الجسم. وللجلد عدة طبقات، وكل طبقة ليها وظيفة محددة. 1. البشرة، هي الطبقة الخارجية ومهمتها الأساسية هي الحماية، وخلايا طبقة البشرة بتموت باستمرار ويتم استبدالها بخلايا جديدة. 2. الأدمة، بيكون سمكها أكبر من البشرة، وهي الطبقة اللي بتحيط بخلايا الدم وبصيلات الشعر والغدد العرقية. 3. النسيج الخلوي أو النسيج تحت الجلد، يوجد تحت طبقة الأدمة ويربط الجلد بالعضلات والعظام. ولكن إزاي بيتحدد لون الجلد؟ الميلانين هي مادة صبغية بروتينية بتفرز من خلايا تسمى بالخلايا الطلائية، وتوجد في جلد الإنسان وفي بصيلات الشعر، وبيتحدد لون الجلد من خلال مقدار الميلانين الموجود فيه، وده اللي بيأثر على لون البشرة الداكنة أو فاتحة. والميلانين هو المسؤول عن وجود النمش في الجلد، وفي بعض الأحيان عند الإحراج أو الضغط الكبير يتحول لون الوجه إلى اللون الأحمر، وده بسبب اندفاع الدم إلى الوجه بشكل كبير. وعند الحر الشديد بيخرج العرق، وأثناء تبخره يقوم بتبريد الجسم من السخونة للحفاظ عليه. ويتم صنع الأظافر والشعر من مادة الكرياتين، والجزء الوحيد الحي في الشعر والأظافر هو الجزء الموجود تحت الجلد، وده السبب في عدم شعور الإنسان بالألم عند قص الشعر والأظافر. وللجلد في الأصابع بصمة خاصة لكل إنسان لا يطابق إنسان آخر. حاسة الشم وحاسة التذوق هما 2 من الحواس الخمسة بيسمحوا للجسم بتمييز الروائح الموجودة حوله وتمييز الأطعمة والمشروبات المختلفة، وهم في الغالب بيعملوا مع بعضهم البعض. كيف يعمل حاسة الشم والتذوق؟ يستخدم الجسم الأنف في حاسة الشم، ويوجد في الأنف المليين من الشعر اللي بيسمى الأهداب، وهي متصلة بأجهزة استشعار اللي بترسل إشارات إلى المخ عن الرائحة من خلال العصب الشمي. كيف يتم عملية الشم؟ يشم الجسم الأشياء عندما تخرج منها جزيئات صغيرة تطفو في الهواء وتصل إلى الأنف. على الرغم من أننا لا نرى هذه الجزيئات بالعين المجردة، تصل هذه الجزيئات إلى الجزء العلوي من الأنف وتصل إلى أجهزة الاستشعار الخاصة، وحينها يتم تحديد الرائحة. تساعد عملية الشم في جعل مذاق الأطعمة أفضل، فنحن لا يمكننا تذوق العديد من النكهات بدون الشم. وعند الإحساس بالرائحة الكريهة لأطعمة معينة فاسدة مثلا لا نقبل على تذوقها. حاسة التذوق، يستخدم الإنسان اللسان لتذوق الأطعمة، ويستخدم اللسان براعم التذوق أو خلايا الاستشعار لتحديد نوع الطعام وإرسال إشارات الطعم إلى المخ. ويمكن للسان تمييز 4 أطعمة: المر والحامض والمالح والحلو. وكان العلماء في الماضي يعتقدون أن كل نكهة تأتي من مكان مختلف في اللسان، فالطعم الحلو يأتي من طرف اللسان، والمالح من جانب اللسان، والحامض من خلف اللسان، والمر من آخر اللسان. ولكن الآن أثبت العلماء أن كل نكهات يمكن تذوقها من أي جزء من اللسان. ولكن كيف نستخدم حاسة الشم والتذوق معا؟
عندما نأكل الطعام فإن نكهة الطعام تأتي من مزيج بين الطعم والرائحة، وأحيانا الملمس أو الألم اللي يمكن أن يؤثر على طعمه بسبب ملمس المواد الغذائية، أو أن يكون الطعم حارق مثلا مثل الشطة. والجدير بالذكر أن متوسط طول اللسان البشري هو 4 بوصة، وبيتكون من مجموعة من العضلات: العين وحاسة البصر. العين هو العضو اللي بيأخذ الضوء والصور ويحولهم إلى نبضات كهربائية حتى يستطيع المخ أن يفهمها. ولكن كيف نرى الأشياء؟ عندما نرى شيئا ما يكون ما نراه هو ضوء منعكس، لأن أشعة الضوء ترتد من الأشياء اللي بننظر إليها إلى أعيننا. والعين هو عضو معقد حتى نستطيع رؤية الأشياء الموجودة حولنا. يدخل الضوء إلى أعيننا من خلال البقعة السوداء الموجودة في وسط العين، وهي عبارة عن ثقب في العين يسمى البؤبؤ، وهو يمكنه تغيير حجمه بمساعدة الجزء الملون الموجود حوله، وهي عضلات تسمى القزحية. ويمكن للقزحية أن تتحكم في كمية الضوء اللي بيدخل العين عن طريق فتح أو إغلاق البؤبؤ. فإذا كان الضوء ساطع جدا فسوف يتقلص حجم البؤبؤ حتى يسمح بدخول ضوء أقل ويحمي العين. وإذا كان هناك ظلام فإن القزحية ستفتح البؤبؤ حتى يدخل المزيد من الضوء إلى العين. الشبكية: بمجرد دخول الضوء إلى العين فإنه يمر من خلال العين ويستقر عند الشبكية في الجزء الخلفي من العين. والشبكية تحول أشعة الشمس إلى إشارات يمكن للمخ أن يفهمها، كما أنها تستخدم خلايا حساسة للضوء تسمى قضبان ومخاريط حتى تستطيع الرؤية. فالقضبان بتكون حساسة جدا للضوء وتساعد على الرؤية عند وجود الظلام، والمخاريط تساعد على رؤية الألوان، وتوجد 3 أنواع منها كل نوع يساعد على رؤية لون مختلف. والألوان هي الأحمر والأخضر والأزرق. وبعد ذلك بتقوم القضبان والمخاريط بتحويل الضوء إلى إشارات كهربائية حتى يستطيع المخ أن يفهمها. والعصب البصري يأخذ الإشارات إلى المخ في العين لمساعدته في التحكم في العين حتى نستطيع التركيز والتحكم في المكان الذي تنظر فيه العين، التركيز. وحتى يستطيع الضوء أن يكون مركز على شبكية العين فإن العين بها عدسة، ويرسل المخ إشارات إلى العضلات الموجودة حول العدسة ليكون لها أن تقوم بتركيز الضوء بنفس الطريقة اللي بتعمل بها الكاميرا أو الميكروسكوب. فعند ضبط العدسة نتمكن من التركيز على الصورة. وعندما لا تستطيع العدسة والعضلات تركيز الضوء بشكل صحيح حتى يصل إلى الشبكية، فحينها نحتاج إلى النظارات أو العدسات لمساعدة العين على تركيز الضوء. ما الحكمة من وجود عينين؟ بوجود عينين يحصل المخ على صورتين مختلفتين قليلا من زوايا مختلفة، وعلى الرغم من أننا نرى صورة واحدة فقط، لكن المخ يستخدم الصورتين ليعطينا معلومات عن المسافة بيننا وبين الأشياء اللي بننظر ليها، وده بيسمى إدراك العمق. والصورة اللي بتدخل إلى شبكية العين بتكون مقلوبة بعكس الصورة الفعلية، ويقوم المخ بفهم ذلك بشكل أوتوماتيكي ويضبط الصورة المقلوبة. القرنية هي الطبقة الواضحة الموجودة في الجزء الأمامي من العين، وهي بتساعد على حماية العين. ولدى العين نقطة عمياء يستخدمها العصب البصري في الاتصال بالشبكية، كما أن الدموع تساعد على الحفاظ على نظافة العين. لكن العلماء لم يستطيعوا تفسير عملية البكاء عند الشعور بالحزن. والشخص العادي ترمش عينه بنحو 15 مرة في الدقيقة الواحدة. الأذن وحاسة السمع: تلتقط الأذن الموجات الصوتية وتحولها إلى شيء يمكن أن يفهمه المخ. أجزاء الأذن ووظائفها: للأذن 3 أجزاء، وهي الأذن الخارجية تتكون من 3 أجزاء أيضا، وهي الصيوان وهو الجزء الموجود خارج الرأس، وهو يساعد في جمع الصوت والاهتزازات حتى نتمكن من سماع المزيد من الأصوات. ثانيا قناة الأذن، هي الأنبوبة اللي بيساعد الصوت على الدخول والتحرك داخل الأذن من أجل الوصول إلى مرحلة السمع. طبلة الأذن هي غشاء رقيق يقوم بالاهتزاز لما بيصطدم بيها الصوت، وهي بتكون حساسة جدا وهشة. الجزء الثاني الأذن الوسطى، غالبا بتكون مملوءة بالهواء وبها 3 عظام صغيرة تسمى العظيمات، وهي بتساعد الجسم على السمع، ويطلق عليهم المطرقة والسنداد والركاب. وظيفتهم هي تضخيم الصوت، وتساعد الأذن الوسطى على نقل الأصوات من الهواء إلى السائل الموجود داخل الأذن الداخلية. وعظمة الركاب هي أصغر عظمة موجودة في جسم الإنسان. الجزء الثالث الأذن الداخلية، مملوء بالسائل ويوجد داخله جهاز السمع وهو القوقعة، وهو يأخذ الاهتزازات ويترجمها إلى إشارات كهربائية، ثم يقوم العصب بإرسالها إلى المخ، ويوجد فيها شعر صغير يهتز مع موجات الصوت داخل السائل، وهنا تبدأ عملية السمع. والأذن الداخلية بها سوائل داخل أنابيب تساعد على ضبط توازن الجسم.
أثناء الحركة. أهمية وجود أذنين: يساعد ذلك على تحديد اتجاه الصوت، فالمخ ذكي جدا ويستطيع أن يعرف الصوت اللي بيوصل لأذن معينة قبل الأذن الأخرى، وبيكون الصوت الأول أعلى قليلا، وبهذه الطريقة يعرف اتجاه الصوت. ويساعد أيضا وجود 2 من الأذن على السماع بشكل أفضل. تردد الصوت: يمكن للإنسان سماع الصوت داخل نطاق تردد معين يبدأ من حوالي 20 هرتز إلى 20,000 هرتز. وللعلم بعض الحيوانات بيكون ليها نطاقات ترددية مختلفة، فمثلا الدلافين لا تستطيع سماع الأصوات المنخفضة مثل البشر، ولكنها تستطيع سماع الأصوات ذات التردد العالي لأكثر من 100,000 هرتز. وكذلك الكلاب والقطط تستطيع سماع الأصوات ذات التردد العالي التي لا يقدر البشر على سماعها. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.